الرجاء، الروح، الحب اللي بغيتي، الامال، فيها كل شيء. الرجاء البيضاوي، التاريخ والجغرافيا. وفين الخوت؟ نتمناهم الله باش تكونوا بخير وعلى خير. على كل حال الخوت، في la vidéo ديال اليوم غيكون شي حاجة فيها تشنشيط. حقيقة فريق رجاء البيضاوي كيقدم اسوأ مباراة ليه يمكن في التاريخ ديالو. وقبل ما نبداو الخوت، ما فيها باس باش دعموا خوكم رجاوي الموت ب like او commentaire الخوت، فضلا وليس امرا. واما دابا الخوت غادي ندوزو لصلب الموضوع. كنا شفنا المهزلة ديال فريق رجاء البيضاوي، ال niveau ما نكذبش عليكم اقل من ضعيف، اقل يعني شي رتبه اللي كانت اقل من ضعيف راه هي هذه حقيقة وصل لها فريق رجاء البيضاوي. مدرب نقدر نقول لكم ضعيف وضعيف بزاف، surtout في هاد جوج ماتشات الاخرين ما قدم حتى شي حاجة تشفع ليه باش يبقى في فريق رجاء البيضاوي. فريق رجاء البيضاوي مع مرور الوقت كيبين لك باللي فريق صافي، راه فريق ميت، فريق ما نكذبش عليكم الخوت، انا شخصيا والله تتنرفزت وتعصبت بزاف. بالله عليك اصاحبي، كيفاش انت تابعينك بزاف المنافسات ما عندكش فريق، عندك فريق ضعيف؟ الميركاتو سالا، صافي سالا الميركاتو، راه بحال الخوت باش تكونوا فاهمين، نهار الثلاث غيكون اخر اجل فيه. باقي يلاه جبتي جوج لعابه، واحد 100 مليون prêté وواحد سامح في رزقه وسامح في كل شيء باش يلعب فريق رجاء البيضاوي. انا بغيت نعرف حاجة وحده الخوت، هذا الرئيس هذا واش غيكذب علينا ولا على من؟ راه هادشي اللي وصلت ليه الرجاء راه ما يمكنش الخوت، راه ما كيبشرش بالخير. راه هاد العام الخوت كيبان لي انا موسم صفري غادي، راه غادي الله كريم الخوت بهذا ال niveau هذا باش غاديين، راه ما يمكنش الدراري باش نكونوا متفقين. وكيف قلت وغنعاود نقولها، المدرب ضعيف. فريق رجاء البيضاوي عمره في حياته ما كان فريق تاكتيكي. الفرق التاكتيكيه راه معروفة بحال الفتح، القائمة طويلة ما بغيناش نذكروا في الاسماء الخوت. فريق رجاء البيضاوي فريق اللي كيبغي يلعب كره، كيبغي يضغط، كيبغي يكون الطرف الاقوى في اللقاء. حنا هكا بغينا الرجاء اصلا من الاول، بغينا نهار تزادينا وحلينا عينينا بغينا الرجاء كفريق تنافسي، فريق قوي، فريق اللي غيحك الجلدة وغيربحك ان شاء الله. ودابا وصلنا لواحد المرحلة بلي فريق رجاء البيضاوي فريق تكتيكي كيبقى اللور يلعب على ال contre-attaque. دابا بغيت نعرف حاجة وحده الخوت، من امتى فريق رجاء البيضاوي كان كي يعني شي خصم قادر انه يتفوق عليه؟ وصلنا لهاد النقطة، هاد النقطة راه ولينا كنعيشوها الخوت. دابا فريق الرجاء البيضاوي في كل ماتش ولينا كنقولوا غا الله يسر، الله يخرج هاد الماتش بخير وعلى خير. واما دابا الخوت غندوزو لواحد الصوبه ديال اللاعبين اللي بدون فائدة الخوت، منهم رحيمي، منهم بولكسوج ما كيلعبش يعني ما كيتوظفش في ال poste ديالو، حمزة، خابه، زريده. انا بغيت نعرف حاجة وحده الخوت، مذكور القائمة طويلة، الا جينا نهضروا راه غادي نهضروا على واحد الخمسة اللعابه. راه هادشي اللي كنت قلت في الفيديو اللي قبل، فريق رجاء البيضاوي يلاه عنده 7 ولا 8 اللعابه اللي تقدر تعتمد عليهم، راه ما عندوش 11 لاعب اصلا في ال terrain. واما دابا الخوت غادي نراجعوا لواحد الهضرة كان déjà يعني في الميركاتو الشتوي كان قالها يعني المدرب منذر الكبير، الرئيس اللي جاتو حقيقة الرئيس هو جاتو على خاطرو، لولا الجمهور اللي انتفض دابا وبدا كيطالب بصانع العاب وبراس حربه، حيت هادو ضرورة ملحة، هادو غتجيبهم وطلب زهرك. مدرب فريق الرجاء البيضاوي منذر الكبير كيقول يعني العزيز البدراوي، شوف انا راه ما خصنيش 10، انا ما عندي ما ندير ب10، انا الا كنتي غتجيب جيب لي غير attaquant و ailier. الزرهوني ها هو جا دابا كيتسناو في attaquant يفسخ مع الفرقة ديالو. حنا بغينا نعرفوا الميركاتو باقي عليه يومين ويسالي، واحد كيقول لك تسنى يفسخ. ما فهمتش انا هاد النقطة الخوت. والغريب في الامر هو قال لك انا جددت الثقة في من؟ في عبد الرؤوف بن غيث. نمشي معاك بعيد في هاد النقطة، عبد الرؤوف بن غيث منين جيتي شحال لعب من دقيقة؟ ما نقولش شحال من ماتش ما كيلعبش السيد ما بقاش كيلعب، كيتكون ما كانش كيتكونفوكا ولا كيتكونفوكا لعب الماتش جديدة فقط، والماتش الجيش الملكي دخل كبديل. واما دابا الخوت غادي ندوزو للرئيس عزيز البدراوي. عزيز البدراوي الميركاتو قرب يسالي وغادي ندوزو لك انت، ضروري غادي تاخذ شوية الباروك اخويا. فريق رجاء البيضاوي عمرو ما كان ديال شي شخص كيف ما بغى يكون. جيتي صيفطتي بزاف اللاعبين على اساس انهم كرارس، ايه حنا شي وحدين كنا كنشوفوا فيهم كرارس، شي وحدين شفنا فيهم الامل باللي قادرين يعاونوا الفرقة بحال فابريس نكوما، عمر العرجون وبزاف د الحوايج. جيتي ودويتي بزاف باللي غتقاد فرقه وما غيكون حتى شي كروسه وما غدير وما غتفعل وزيد وزيد، هضرتي بزاف. الحدود اللحظة كلشي ساكت، اغلبية ديال. الدراري الحنان دوك الرطيطبين، يلا شد الفرقة. انا ما متفقش مع ديال يلا شد الفرقة. انت فاش كتقول انا غنضحي بمالي وبصحتي وكل شيء، يعني غنقاد الفرقة. انا هادشي اللي كنعرف. عطيناك الميركاتو الصيفي، جيتي غملتي فينا شحال من وحدين. بيتر ويلسون 400 مليون غرقت فيها الرجاء، bien sûr انت في الاخر غتقلب وجهك. المهدي بوكاسي والقائمه طويلة، مجاهد لصقوه فيك الجيش. حنا هادشي كامل ما غاديش نهضروا عليه، ياك. جا دابا الميركاتو الشتوي اللي كنا كنتسناو الفرقة دير واحد التعزيزات باش تكمل الموسم، لان الموسم باقي ما بداش. يلا كنا كنلعبوا مباريات الاياب يلا سالات، يعني كنا كنقولوا باللي اللي جاي ان شاء الله غيكون احسن، اللي جاي غادي يكون احسن ان شاء الله. غنقادو فريقه ان شاء الله وغدير ميركاتو مزيان، وباقي كاس العرش وباقي Champions League وباقي البطولة لاعبه. راه غير باش نوضح ليك استاذ، راك باقي ما درتي حتى حاجة من هادشي، سرحتي الجماهير كيف بغيتي. حنا ما غاديش نهضروا دابا، ولكن فاش غيسالي الميركاتو وغتكون الفرقة باقا ما وقفاتش، ديك الساعة ضروري انت غتاخذ الباروك. تبارك الله عليكم الخوت. وحتى لهنا الخوت غيكون سالا la vidéo ديالنا اليوم. شنو غادي نقول لكم؟ والله ما سخيت بكم، ما هادشي اللي قسم الله. ما تنساوش باش تابوناو عند خوكم رجاوي تلموت، وديما ديما راجع.